الصدق مش بس إننا ما نكذبش بالكلام، الصدق هو مطابقة الظاهر للباطن. صدق في النية، وصدق في الكلام، وصدق في الفعل. يعني إنك تقول الحق حتى لو كان صعب، وتكون أمين مع ربنا ومع نفسك ومع الناس كمان. ربنا سبحانه وتعالى أمرنا بالصدق لما قال في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. يعني الصدق مش اختيار، ده أمر مباشر من الله عز وجل، وطريق لازم نمشي فيه. ومعية الصادقين شرف ونجاة. ربنا قال في كتابه في آية أخرى: بسم الله الرحمن الرحيم: هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. صدق الله العظيم. يعني ده وعد من ربنا عز وجل للصادقين بجنة تجري من تحتها الأنهار. كمان النبي صلى الله عليه وسلم أكد على عظمة الصدق، وقال في الحديث الشريف: عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. شوفوا الجزاء: صدق ثم بر ثم جنة. يعني الصدق نهايته جنة، وده تأكيد على إن الجنة للصادقين. ده غير إن الصدق ليه أثر إيجابي في حياتنا. الصدق بيريح القلب، بيخلي البال هادي ومرتاح، يزرع الثقة بين الناس. الصدق سبب للبركة في الرزق، وسبب لقبول الدعاء، وسبب لمحبة الله ورضاه. أما الكذب فمهما بان سهل عاقبته هم وضيق وخسارة. خلي الصدق أسلوب حياة، ما تجملش الحقيقة، وما تغيرش كلامك عشان ترضي الناس وتغضب ربنا. خليك صادق، ربنا هيجبر بخاطرك وهيفتح لك أبواب خير ما كنتش تتخيلها. الصدق بيخلي الدعاء يطلع من القلب، وبيخلي الرزق فيه بركة، وبيخلي الناس تثق فيك حتى لو اختلفت معاك. لازم يكون عندك صدق في كل نواحي حياتك. يكون عندك صدق في شغلك، يعني ما تضحكش على حد، ما تظلمش، ما تزيفش الحقيقة وتفتكر انك كده كسبت. لازم يكون عندك صدق مع ربنا في توبتك، ما تقولش هتوب ولسه من جواك انت مصر على الغلط. خلي نيتك صادقة وربنا هياخد بإيديك وينجيك. خلي الصدق مبدأ، حتى لو خسرك حاجة ربنا هيعوضك بأحسن منها. ما تخليش الكذب يبقى أسهل من الصدق، وما تبيعش رضا ربنا عشان ترضي الناس. فاللهم إنا نسألك صدق النية وصدق القول وصدق العمل. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وألسنتنا من الكذب، وأعمالنا من الرياء. اللهم اجعلنا من الصادقين، واكتبنا عندك من الصديقين. وارزقنا الصدق في السر والعلن، وفي الشدة قبل الرخاء. اللهم آمين يا رب العالمين. ودي كانت رسالتنا النهاردة من رسائل هدى. كان معاكم هدى عبد الله. استنونا في رسالة جديدة. دمتم بخير.